مالنا حنا على هاد السيبه العوجه؟ مالنا؟ رجع تقود في حالك لبلادك من الاخر. ما شوف لك دابا هذا المطوط تا هو، شوف لك هاد الجيعان هذا راه جالس في المغرب في مراكش، خدام في les boîtes و les cabarets وكيتمعاش كيترزق. الدرهم الدرهم ماشي الدينار، كيضرب العاقه ديالو بصح. الغرامة كيخرج ب 30 مليون في الليلة وما حامدش الله، واكل شارب في المغرب، ساكن نيني، ونايض كيدابز مع المغاربة بونيه، سكران كاو نوضها بونيه والتحريض على الدعاره، وهما شادينو وطالقينو بكفاله. اش بغيتو الخرا؟ اش بغيتو الخرا؟ انا فحال هذا يجي لبلادي مرحبا، يخدم، يتمعش، يحترم القوانين ديال البلاد ويحترم المغاربه. يمد يديه على المغاربه، نقطع لمو يديه، نهز مو فحال هكايا نديه للمطار طياره، ما يعاودش يحط رجليه في المغرب. صافي ساهله وكفاله وكت الخرا.